اخوان والاخوات، السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو جبنا لكم بزاف ديال السيارات باقي واعرين الاخوان، السيارات بحال اللي جداد. ها انتم كما كتشوفوا معنا باثمنه مناسبة. المهم الاخوان كملوا معنا الفيديو من حتى الاخر، راه جبنا لكم سيارات بادين من 3 المليون و60 الف ريال وكاين بزاف ديال الهموز. المهم الاخوان ديروا اشتراك like ويلا نبداو باول سيارة. هذه فولكس فاجن بولو، كاينه في مدينة الدار البيضاء، بالضبط كاينه في الحي المحمدي، كتباع 3 المليون و60 الف ريال، موديل 2000، essence manuelle، فيها 3 ديال الخيل، فيها 8 ديال الخيل، ضاربه 170 الف كيلومتر. رقم الهاتف ديال السيد مولاها 06 91 23 27 63، وعيد الرقم 06 91 23 27 63. بالنسبة للسيارة الموالية، هذه كيا بيكانتو، كاينة في مدينة أكادير، كتباع ب5,140,000 ريال، موديل 2009، essence، boîte vitesses manuelle، فيها 5 ديال الخيل، ضاربة 250 ألف كيلومتر. رقم الهاتف ديال السيد مولاها 06 84 86 64 46 44، وعيد الرقم 06 84 86 46 44. بالنسبة للسيارة الموالية، هذه سيتروين C4، كاينة في مدينة قنيطرة، كتباع ب7,140,000 ريال، موديل 2008، مازوت، boîte vitesses automatique، فيها 8 ديال الخيل. بالنسبة لل kilométrage ضاربة 250 ألف. رقم الهاتف ديال السيد مولاها 06 64 78 07 88، وهذا الرقم 06 64 78 07 88. هذه فولفو S 60، كاينة في مدينة سلا، كتباع ب6,5 مليون، موديل 2009، مازوت، boîte vitesses automatique، فيها 8 ديال الخيل، ضاربة 240 ألف كيلومتر. بالنسبة للرقم الهاتف ديال السيد مولا 06 55 64 61 00، وهذا الرقم 06 55 64 61 00. بالنسبة للسيارة الموالية، هذه الرونو كونغو D 65، كاينة في مدينة الدار البيضاء، بالضبط كاينة في عين السبع، كتباع ب6 ديال المليون، موديل 2007، مازوت، boîte vitesses manuelle، ضاربة 250 ألف. رقم الهاتف ديال السيد مولاها 06 56 94 17 70، وهذا الرقم 06 56 94 17 70. بالنسبة للسيارة الموالية، هذه جولف 4، كاينة في مدينة طنجة، كتباع ب7,040,000 ريال، موديل 2009، مازوت، boîte vitesses manuelle، فيها 8 ديال الخيل، ضاربة 250 ألف كيلومتر. رقم الهاتف ديال السيد مولاها 06 36 32 34 00، وأيضا الرقم 06 36 32 34 00. بالنسبة للسيارة الموالية، هذه فيات باليو، كاينة في مدينة الدار البيضاء، بالضبط كاينة في عين الشق، كتباع ب3,140,000 ريال، موديل 2003، فيها 5 ديال الخيل، ضاربة 200 ألف كيلومتر. رقم الهاتف ديال السيد مولاها 07 06 65 27 22، وعيد الرقم 07 06 65 27 22. السيارة الموالية، هذه فولفو S 60، كاينه في مدينة سلا، بالضبط كاينه في الدار الحمراء، كتباع ب5,5 مليون، موديل 2009، مازوت، boîte vitesses automatique، فيها 8 ديال الخيل. بالنسبة لل kilométrage ضاربه 25 الف. رقم الهاتف ديال السيد مولاها 06 56 65 51 98، وعيد الرقم 06 56 65 51 98. بالنسبة للسيارة الموالية، هذه حتى هي جولف 4، كاينه في مدينة طنجه، كتباع ب7,040,000 ريال، موديل 1999، ديوانه 2009، مازوت، boîte vitesses manuelle، فيها 8 ديال الخيل، ضاربة 250 ألف كيلومتر. رقم الهاتف ديال السيد مولاها 06 36 32 34 00، 06 36 32 34 00. بالنسبة للسيارة الموالية، هذه بيجو 206 كاينة في مدينة الدار البيضاء، كتباع ب7.5 مليون، موديل 2010، مازوط، boîte vitesse manuelle، فيها 6 ديال الخيل، ضاربة 120 ألف كيلومتر. الرقم الهاتف ديال السيد مولاها 06 63 43 27 16، وأيضا الرقم 06 63 43 27 16. بالنسبة للسيارة الموالية، هذه السيتروين C4 كاينة في مدينة الرباط، بالضبط كاينة في حي الرياض، كتباع ب6.180.000 ريال، موديل 2007، مازوط، boîte vitesse manuelle، فيها 6 ديال الخيل، ضاربة 300 ألف كيلومتر. رقم الهاتف ديال السيد مولاها 06 44 60 20 67، وهيدا الرقم 06 44 60 20 67. بالنسبة للسيارة الموالية، هذه رونو ميغان كاينة في بن حمد، كتباع ب5.040.000 ريال، موديل 2008، مازوط، boîte vitesse manuelle، ضاربة فيها 7 ديال الخيل، ضاربة 250 ألف كيلومتر. رقم الهاتف ديال السيد مولاها 07 83 48 50 24، وأيضا الرقم 07 83 48 50 24. بالنسبة للسيارة الموالية، هذه بيجو 405 كاينة في مدينة فاس، كتباع ب3.040.000 ريال، موديل مازوط، boîte vitesse manuelle، فيها 7 ديال الخيل، ضاربة 60 ألف كيلومتر. رقم الهاتف ديال السيد مولاها 06 88 92 15 18، وأيضا الرقم 06 88 92 15 18. بالنسبة للسيارة الموالية، هذه فولكس فاغن بولو كاينة في مدينة أكادير، كاينة في مدينة الدار البيضاء عفوا، كتباع ب3.060.000 ريال، موديل 2000، essence، boîte vitesse manuelle، فيها 8 ديال الخيل، ضاربة 170 ألف كيلومتر. رقم الهاتف ديال السيد مولاها 06 91 23 27 63، وأيضا الرقم 06 91 23 27 63. بالنسبة للسيارة الموالية، هذه داسيا لوغان كاينة في مدينة الرباط، كتباع ب5.020.000 ريال، موديل 2006، essence manuelle، فيها 8 ديال الخيل، ضاربة 250 ألف كيلومتر. رقم الهاتف ديال السيد مولاها 07 81 49 43 34، وأيضا الرقم 07 81 49 43 34. بالنسبة للسيارة الموالية، هذه توارق V6 كاينة في مدينة مراكش، كتباع ب6.040.000 ريال، موديل 2009، مازوط، boîte vitesse automatique، فيها 11 ديال الخيل، ضاربة 250 ألف. رقم الهاتف ديال السيد مولاها 06 61 26 75 63، وأيضا الرقم 06 61 26 75 63. بالنسبة للسيارة الموالية، هذه مرسيدس 230 كاينة في مدينة الدار البيضاء، كتباع ب7 ديال المليون، موديل 1998، essence، boîte vitesse automatique، فيها 11 ديال الخيل، ضاربة 110 آلاف كيلومتر. رقم الهاتف ديال السيد مولاها 06 63 44 53 00، وأيضا الرقم 06 63 44 53 00. السيارة الموالية، هذه بيجو 206 كاينة في مدينة أكادير، بالضبط كاينة في حي الزيتون، كتباع ب5.160.000 ريال، موديل 2010، essence، boîte vitesse manuelle، فيها 6 ديال الخيل، ضاربة 200 ألف كيلومتر. رقم الهاتف ديال السيد مولاها 06 11 66 48 30، وأيضا الرقم 06 11 66 48 30. بالنسبة للسيارة الموالية، هذه مرسيدس classe E 350 كاينة في مدينة الدار البيضاء، بالضبط كاينة في الولفة. كتباع ب7,060,000 ريال، مازوط، boîte vitesse automatique، فيها 12 ديال الخيل، ضاربة 300,000 كيلومتر. رقم الهاتف ديال السيد مولاها 06 61 91 81 74. وعيد الرقم 06 61 91 81 74. بالنسبة للسيارة الموالية والأخيرة، هذه الرونو كليو، كاينة في مدينة مراكش، كتباع ب6,040,000 ريال، موديل 2009، essence، boîte vitesse manuelle، دار فيها 6 ديال الخيل، ضاربة 95,000 كيلومتر. رقم الهاتف ديال السيد مولاها 06 60 72 8 06 60 72 82 29. وعيد الرقم 06 72 82 29. المهم الاخوان، هادشي اللي كان في هذا الفيديو، هادو هما السيارات اللي كانوا معنا. اشتركوا في القناة للمزيد من السيارات. ما تنساوش الاخوان ديروا لنا like وكتبوا لنا في les commentaires اشنو هما السيارات اللي بغيتونا نجيبوا لكم في الفيديوهات الجايين ان شاء الله. المهم الاخوان، كونوا في الموعد، كل نهار فيديو جديد مع 10 ديال الصباح.